هذا المؤتمر يتكون من 34 ورشة عمل في مختلف الاختصاصات الطبية، وأيضا في نفس الوقت هناك 110 متحدث، عدد كبير جدا من البحوث، أكثر من 200 بحث في هذا المؤتمر. ورش العمل جزء كبير يعني استقطعت للطلبة لتدريب طلبتنا، وفي نفس الوقت تتناول التعليم الطبي بمختلف مفاصله. استثمرنا اليوم وجود منظمة الرحمة لصحة الطفولة لإجراء فحص الكشف المبكر عن أمراض القلب الولادية، ولحد الآن الحمد لله تم فحص أكثر من 500 طفل من مبرات الأيتام ومن مدارس الأيتام التابعة للعتبة الحسيني. It was very shocking because الأهداف العامة للمؤتمر هو التلاقح الفكري ما بين الأخصائيين والاستشاريين والعلميين في دول العالم المختلفة، دول الغرب، من جامعات وكليات ومستشفيات مع مثيلاتها في العراق. المنظمة الإمامية عندها مؤتمرات كل سنتين تجري في بلد. قبل حوالي 17 سنة صار المؤتمر، قبل حوالي 10 سنين صار المؤتمر في النجف، وهذا المؤتمر في كربلاء.